السلام عليكم. أنا اليوم بشارع البحداري، الشارع المعروف بشارع نجف بغداد. هذا الشارع صارت فيه هواي مشاكل والأهالي هواي طالبوا عمارة. قدم المشروع للإعمار قبل 3 سنوات، انحالت إله بكلفة تتجاوز 16 مليار دينار عراقي. تم إنجاز المشروع، لكن للأسف الصورة والأهالي راح يتحدثون كيف تم إنجازه. والله عانينا هواي من هذا التبليط، يعني سبب لنا هواي حوادث، راحت لنا شبان هواي، يعني اكثرتهم عندنا شبان خريجين راحوا وسببوا ضرر لاهاليهم. عملنا توقف، اذيه لنا الشارع، حتى مجاري ما بي يعني منافذ صحيه للماء، يعني الماء يرجع علينا على البيوت، يعني يصير مي بالشارع يرجع علينا على البيوت. عم هذا الشارع هذا مدخل مدينة مقدسة، المفروض اللي يشتغل به يشتغل بضمير، يشتغل لأجل المدينة المقدسة مو لأجل الناس، سعيف الناس على صلاة. يعني يجي يصب صب متعرج، مو عدل، ما محسوب به حسابات، ما يشيل زخم الشارع، عرفت، مو بذاك المستوى المطلوب، وتركه على الحط عنصه، وهو مدخل ما مدينة، وكمل على أساس هذا السائد بعد ما نكمل الثاني هم متروك لحد الآن، ما أي واحد ما مديد عليه ولا عرف فيه شيء. طولت سنة وصارت هنا سميناه شارع الموت حقيقة. أخذ أرواح من المنطقة كلش هواية ومعاناة كلش هواية حقيقة، وطلعت شباب المنطقة مظاهرات أكثر من مرة، ما حد استجاب إلها حقيقة، ما حد استجاب للمنطقة لحد هاي اللحظة. يعني هذا الشارع ما سوى شيء، يعني الصبات هاي اللي سووها هسه عزوا هاي المنطقة عن ذيك المنطقة حقيقة. هذا المفروض يصير جزرة وسطية، يترتب الوضع جزرة وسطية. منظر هذا مدخل النجف الأشرف، منطقة البحداري مدخل النجف الأشرف حقيقة، يعني مدخل الطبلة هيك صبات القاطع حق القانطاب للسريع، ماكو شي نظام حقيقة، لا ذاك المحافظ القديم ولا هذا المحافظ الجديد حقيقة، والكل احنا ما نحكي على جهة واحدة، احنا نعاني منطقة. الشارع يحتاج يعني بعد يحتاج توسيعة، والناس قاعد يعني تتجاوز، يعني اكو محلات متجاوزة على الطريق. الإضافة إلى الأنارة، ماكو بالشارع يعني أنارة، والتبليط لا مو مضبوط التبليط، يعني السيارة يعني كأنها ما تمشي على، يعني كأنها ما حصروا، وهاي يعني قاعد تشوفون قدامكم، وكل الناس وكل المحافظات قاعد تجي بالأخص من مدينة النجف الأشرف، لأن مدينة سياحية، يعني تجي ناس يعني هواية ناس غربة. بين سوء التنفيذ والتموج بالطريق العام، يبقى طريق مدخل الكوفة شاهد على فشل إداري وهدر بالمال العام. ننتظر إجابة واضحة من المسؤولين، من يحاسب ومن ينقذ ما تبقى من الواجهة. أنا أوهام الفياض، وهاي نجف 24.